محمد، ايمن، هلا اتصلت علي ستك وقالت لي انه بدي اجي. شو رح تعملوا؟ ما بتقولوا لها شو بنعمل؟ انت اذا بتصير هلا قدامها مجلوق وبتعطيك المسكويته وبتخلص لها كل شيء، خلي بابا يعاقبك، فهمتوا ولا لا؟ بدك جاي؟ okay؟ اهلا وسهلا، اهلا اهلا وسهلا. يي مرت عمو اصلك بركي. محمد اهلا وسهلا. الله يسلمك. محمد سوي لنا قهوة، شو بتحبي؟ ما بدي قهوة. تمام. شام بوسي ايدها لستك، يلا. تعي بوسي. لا. شام بوسي ايدها لستك. تعي بوسي. الله يرضى عليكي. معلي طولي بالك، طولي بالك، هي صغيرة حرام ما بتعرف. ما طولي. هي في قلت إلي بدكم ترفعوا ضغطي؟ لا لا ما بدنا نرفع لك. الله يعطيك العافية. لك لا لا ما قصدنا، ورجيني هاتي مرت عمو والله كويس القهوة. شوفي ما في شيء. محمد قوم روح. هاي ماما اشترت قطعة ذهب كبيرة. أبو ما تشتري وما بتحكي لي؟ أعطيني عصايتك العافية. لا 15 ليرات. بس في أخبار. ناندي تطبخي لي؟ ايش قلت؟ ناندي كتير كتير غريبة. وانت شوفي أخبار ما في شيء. شو طبختوا؟ شو أكلتوا؟ لا أكلنا شاورما. أكلة شاورما. وابني شو عم بساوي؟ ايش بقى أبوك؟ قول لي. أبوي أمي عم تاخد منه 1000 ليرة كل يوم. بتفلس لي هالمرة حتفلس لي ابني. وأنا ما بيعطيني. والله لازم أتربيه الولد، لازم أتربيه. لك فنجان قهوة، تفضلي. ماما تعي شوي لو شوي. حكيت شيء؟ لا ما شيء. قلت لها أمي اشتريت طقم ذهب. هلا لا خلي أبوك يعاقبك، تمام؟ شو أخبار شغل ابني؟ ما عم تشتري ذهب؟ لا والله يعني هلا الساعة شفتي الوضع شوي لسه يعني. تعال ذهب كثير. نانا نانا بابا معه مليون ليرة. 1000 ليرة ما بيعطيني، شو بيعطيني ملايين الدولارات. اخواتك عبلوصوا يا نانا؟ تعال بابا. اخواتك عبلوصوا انه بابا معه فلوس؟ والله هلا بدي كسرهم هلا. ابوسك يا شامي، انت ما بتلوصي؟ تعي لهون تعي. يلا تعي. شامي روحي بوسي يلا نانا روحي. تعي تعي روحي. لا ايش في ما في شيء. شوف شو عم تاكلوا؟ جاب 15 بيتزا؟ وإلي ما جاب لي؟ ما جاب لي. يلا قوموا قوموا بدي اخذ راضي، اخذت الدواء. يلا تمام بلاد قوم. يلا قومي. شو الاخبار؟ ايش الاخبار؟ يا شاي هذا اخوك اللي يعمل لنا مشكلة مع نانا صح؟ ايش شو؟ نانا أبوكو لتحبسي نانا بالغرفة وتقفلي الباب؟ يهو يا جنة. يا وين نظاراتي؟ وين عصاي؟ وينكم يا ولاد؟ وينهم؟ يا ولاد؟ يا ولاد؟ يا ولاد؟ يعني عافية كسرت ايدي. انت كسرت ايدي. لك رجع لها اياهم نانا ما بصير. لك نانتك عم تصفي، امشي شوف ايش بك. يي لك شو بك شو بك؟ يي الله يحميك. هي عصايتك هي، تفضلي هي عصايتك. حطي نظاراتك كهنة، تفضلي حطي نظاراتك تفضلي. والله لا يعطيك العافية، انت السبب، انت خليتها توقع. شوفي هذا المدلل محمد لعندك هو سرق لك نظاراتك. والله وعقاب لك، يلا روح عقاب، روح ارفع ايديك ورجلك، روح هون. يلا مرت عمو شو تاكلي؟ جوعانة شي؟ شو تاكلي؟ ما بدي شي. ليش؟ قولي. عم تسألني شو اكل، واحدة بحط لها شوي مع الاولاد، انا بدي اروح اجلي. okay؟ قبل ما تروح عليك الكهرباء كلها اسراف. كهرباء؟ لك محمد ليش عم تشعل الكهرباء ضب؟ الدنيا نهار حرام الاسراف، الفواتير هيك على راس. يلا طفينا الاضوية خلص لا تاكليها. لبسي بابوج، الدنيا لسه الشتا، ليه ما لبسي بابوج؟ وين بابوجك؟ وين ما بدي، وانت ليه ما لبس بابوج وجراس؟ وانت كمان. لا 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 شكرا على يرزقك، روح زمن. وانت يا ما جاب يا بابوج عمى بنص الشتا وبده يروح. ربي احكي. لا. قديم الزمن. نحكي ولا ننام؟ ننام. نحكي. كان في مرة كل يوم تطلق رصاص على العصافير. كلبة بس يسمع الصوت بهرب. فراحت عند الرجال، راحت الرجال قال له المرأة قالت له الرجال بدرب لي كلبي شغلة لأني أنا بصيد عصافير والكلب بخاف، ربي درب لي إياه. فقال الرجال قال الرجال okay ماشي راح أدرب لك إياه. قالت له المرأة كيف تدرب لي؟ قال لي أنا عندي 7 راس لأني نص أولاد خالتي نص أولاد عمتي. بعد فترة رجعت وعطاها الكلب وطلقت طلقة والكلب اللي عمل ليه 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 ليه. خلص روح يلا روح. عبوني. خليني افك هذا شو اسمه ما بعرف، اللون ازرق. المهم خليني ابعد. صباح الخير. خلينا نشوف الأولاد شو حتساوي. يا الله شو عم تاكلوا؟ هلا انتم مشان سنانكم؟ ما عم تفرشوا سنانكم؟ ممنوع مشان سنانكم. ايه ما تخلوا الوالد ياكل. طيبة الشوكولاتة. لك ايه والله طيب اصلا ما لي. خليني ايه ما اخذ معي على البيت، هذا ما بلحق نوم لاحق. ولا بناموا يا شو هالجيل ياي. ما عذبوني بس خلي ابوهم يعلمهم الصلاة. لك انا علمت اولادي الصلاة. يا بابا قوم صلي. قوم صلي يا ابني، مو انا علمتك الصلاة؟ بس خلي تخلص الاذان. قوم صلي الظهر. قوم تعال هون. لا خلص خلص خلص. وانت الثاني قوم صلي. زين.